السلام عليكم أيها المشاهدون الكرام هذه الحلقة الثانية من برنامج كتاب في دقيقتين أعيش في أيام سعبة في تركيا وفي العالم هذه الأيام الحجر أصلا فرصة جميلة لقراءة الكتاب في هذه الحلقة سنتكلم عن كتاب باولو كويلو الخيميائي أحداث الرواية تبدأ من إسبانيا شخصية الرئيسية سانتياغو وراعي يقول له أبوه يقول مسافرون الذي يزورون قريتنا أن أحسن القلاع وأجمل النساء في قريتنا ويقول سانتيابو لأبيه أتساءل عن بلدات التي يأتي هؤلاء المسافرون منها ويقول له أبوه اذهب واشتر أغناما وتجول في العالم حتى تعلم أن أجمل النساء وأحسن القلاع في قريتنا ويشتري سانتياغو قطع من الأغنام وينام في كنيسة مهجورة عندما تذهب أغنامه للرعي رؤيا الذي رآها يسفر سفر الذي يجد أحسن البلدة وأجمل البنت وأهم أكبر كنزه في حياته نحو أهرامات مصر قرأت الكتاب فأنصحكم بقراءتكم إلى اللقاء في فيديو